فكرة كده. واو، غيرت 360 درجة. دايما بناخده احنا محجبات، عارفين دي كلها صاير اوبشنز. حبيت حاجي يوم عشان اجربها دي، بس عموما دا اوريكم المكتبة لانها حاجباني شديد. الصفحة دي حرفيا ما بتاكل فيها، تخطوها منظر بيمبل باتش، لكن طبعا معظمه حرام. السلام عليكم ورحمة الله، ويلكم باك تو ماي يوتيوب شانل. ولو دي أول مرة تشوفوني اعملوا متابعة لأنه فاتكم كثير والجاي أحلى إن شاء الله. الأسبوع اللي فات ما نزلت فيديو لأنه كنت حرفيا مشغولة شديد مع الامتحانات، وكان عندي امتحانين مهمين جدا جدا جدا. فكانوا في الأسبوع ده الحمد لله كملتهم، والليلة كان آخر يوم يعني المدرسة كلها في الامتحانات، فعشان كده المدرسة قررت تفاجئنا أو تكافئنا بأنه يوم الجمعة نمرق بدري لو ما عندنا امتحان. مشيت المدرسة من الساعة 8:30 لحد الساعة 10:30، بعدك تاني جيت هنا عشان أكافئ نفسي لأنه اشتغلت بجد جدا حرفيا. الاسبوع كان طف شديد وكان متعب، فعشان كده قررت اكافئ نفسي وجيت هنا المنطقة دي عشان اعمل مشاوير براي. حمشي المكتبة، بعدين حمشي اعمل شوبينج، بعدين حمشي دكان كوري اسيوي كده حاشتري منه كم حاجة، وبعد كده حاجي للمنطقة الخلابة اللي فيها طبيعة جميل جدا جدا جدا. فاتمنى تحضر الفيديو لحد النهاية وتشوفوا المغامرات اللي حتحصل، واتمنى يعجبكم وبس. والله جيت هنا المكتبة زي ما انتم شايفين، وعندي كتاب ده اشتريه له علاقة بالتخصص بتاعي ده اقراه بعدين في الجامعة، يلا نفتش. هنا القسم بتاع الهيلث، والكتاب الدايرة له علاقة بالأرجل وحياة زي كده. قبل اصلا عملت بحث عن الكتب اللي ممكن اشتريها، لقيت كم خيار لكن ما اعرف اختار ياتي واحد. شايفين، عايزة اشوف لو اصلا لقيتهم هنا، ولو ما لقيتهم عشان اشتريهم اونلاين. برضو اغير اسعارهم باسعار الكتب اونلاين واسعار الكتب هنا، وبعدين كان اشتري الاحسن يعني بحسه اقل سعرا. هاي كتاب شو if you know you know if you know you know. ها جوا if you know you know. لقيت كتاب مكتوب فيه how to be sad، بقوله في الكاميرا لكن يعني شايفين حتى في سكشنات كده صغيرة صغيرة كده، بعد تاني في رفوف كتيرة، مكتبة كبيرة شديد. وبرضه أنا لقيت شنو يا جماعة، لو بتحضر ناصر أكيد بتكون لقيتكم الحاجة دي. بداية السلسلة بتاعت الكتاب ده لكن ما كملتها، ما عارفة لكن حكمل إن شاء الله. وبرضه لقيت ده automatic habits. أنا حرفيا لما حضرت التلخيص بتاع الكتاب ده من ناصر، الكتاب ده غير لي أفكاري كتيرة وغير جزء كبير من حياتي حرفيا من طريقة تفكيري. حتى في الفترة كنت بحضر فيها ده غيرت 360 درجة. وحرفيا كتاب حلو شديد، ممكن اشتريه يوم لكن من الليلة. أما بالنسبة للكتاب اللي جيت له وما لقيته للأسف، لقيت ده له علاقة بالمجال الطبي وكده. على بجوا فيه جسم الإنسان، شايفين، وأكيد حيكون فيه الأرجل اللي هو التخصص اللي أنا داير أخشه، لكن ما لقيت حق دايره. عموما ما مشكلة، حاطلبه أونلاين أصلا، بس كنت داير أشوف الأسعار وداير أشوف على الواقع يعني عامل كيف وحجمه قدر كيف وكده عشان أقدر أقراه. حاليا حمشي شوبينج، زي ما قلت لكم في بداية الفيديو حمشي أتسوق لكن ما حشتري، حمشي بس ما أعرف ليه. داير أشوف الكولكشن بتاعهم بتاع السمر، لأنه حرفيا الأوتفيتات كلها بتاعتي بتاعت شتا أو ربيع، فعشان كده داير أشوف السمر كولكشن بتاعهم، وأشوف لو لقيت لي حاجات أحسن من الأونلاين أو أحسن من شين. لو لقيت حاجة أحسن من شين حاجة رايحة أشتريها، فما لقيت حنرجع لشين. كل الحب والله، I love شين. عموما دا أوريكم المكتبة لأنها حاجباني شديد حرفيا، حلوة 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 لو انتوا ناس بتحبوا الكتب. وصلت بريمارك يا جماعة، ده محل الملابس جنبنا. طبعا معظم الملابس عريانة يعني ما مناسبة للمحجبات، لكن ححاول ألقى هدوم تناسبني. السيمسون دي بقدر أعملها ستايلينج، شايفين شايفينه مكعب والله. حبيت السكيرت كت شديد، عامل زي الأوتفيت بتاعي. ما وريتكم الأوتفيت بتاعي لحد الآن، هوريكم لو لقيت مراية. طبعا يا جماعة الأوبشنز دايما بناخده احنا محجبات، الحاجات المخططة دي، قمصان المخططة
عندي واحد من الأسود ده، واختين ده واحد من ده، عندنا رسم مع بعض. عندنا واحد أبيض، عندنا واحد بيشبه ده، أما ده مرة أشوفه يعني ما جذب انتهاء. أو بالأزرق كنت قاعدة أسود، ما جذب اهتمامي شديد. أما ده بحسه زي كأنه ده دقيقة أوه. ده بحس زي كأنه ماشي شغل. ما كعب والله. ده برضه حلو شديد، شوية الخطوط بتاعته مختلفة وحجمه أصغر شوية، فممكن يكون اوبشن. أنا حاجة حمراء يا جماعة. ده قماشته شوية خفيفة، ما زي ده قماشته شوية سلكية، لكن ده قماشته خفيفة والوانه حلو شديد. حبيت، أنا أصلا بحب البني مع شوية مع لوكس اوف وايت، شكله اوف وايت أكتر من أبيض. حبيت السكيرت، لونه حلو شديد، لكن شكله قصير، ما أعرف ليه حاسه قصير. طبعا جيت هنا عشان أوريكم الأوتفيت بتاعي. طرحة سوداء عادية، ده فستان، يعني هنا بلبسوه ساي بدون أي شي حرفيا. يعني أنا أوريكم زوم شوية، بلبسوه بدون أي حاجة، لكن أنا لابساه مع سكيرت أبيض، شبط أبيض، كارينا بيضة أو تي شيرت أبيض، ودي شنطتي بس. في كتكوت، لابسة حلق برضو على شكل فيونكة. ما شغلتنا بالستيكر ده، ما تلفوني يا جماعة، بالجراب ده ما تلفوني، لكن الحلق حلو شديد. الدنيا صيف ودرجة الحرارة فوق في السماء، وعندهم هديات. أنا بشتري هديات السنة، حزينة. أنا شافت تشتري سكرتات لأنه الستايل ده عاجبني شديد حرفيا. كتكوت حساه، يعني مثلا أنا لابسة فستان قصير لكن مع سكيرت طويل، وممكن أعمل نفس الشيء، ألبس سكيرت قصير مع فستان طويل، مع سكيرت قصير مع بنطلون أو مع سكيرت تاني طويل. يعني لايرينج. الهدوم الكاشفة دي كلها ممكن تشتروها بعد ده كله، رغم إنها شوية كاشف شديد، لكن ممكن تعملها لايرينج مثلا دي الستايل ده كده وأكتر حرفيا. جماعة ده حبيتهم شديد، أجوائي. لقيت شنطة شكلها حلو، لونها حلو. دكان أوروبي بيبيع طرح، بيبيع حجاب. ده حجاب نفس الحجاب اللي لابساه أنا، اشتريته من هنا أصلا، والماتيريال بتاعتهم حلو جدا. إن شاء الله يجيبوا ألوان أكتر، بس عندهم أسود بس. أما ده الشالات، شكلهم شالات أكتر منه حجاب، وده برضو شال وده برضو شال. طلعت لي برا شوية ولقيت حجاب بني، وحرفيا السعر بتاعه ما غالي، يعني 4 جنيه بس لحجاب. والله شوية غالي 24، لكن ما غالي شديد، يعني سعر مناسب. حبيت. جيت هنا محل اكسسوارات، في ستايل كده عاجبني شديد، الستايل بتاع طقطقات الشعر، بتركبوا طقطقات شعر في الطرحة عشان تثبت الحجاب، شكلها حلو شديد عاجبني، عايزة أجرب الستايل ده. يا جماعة كبيرة شديد، أجواء صيفية. للأسف يا جماعة ما لاقي السكيرتات، لقيت شورتات بس، لكن شورتات ما تناسب. أما الجينز ده ما وقته حرفيا. جيت هنا قسم السكين كير، في ماسك كده جربته المرة اللي فاتت، كان حلو بطريقة مو طبيعية. جربته كان العيد تقريبا، ده الذهبي ده، واحد من الاثنين دول، حرفيا غير لي البشرة بتاعتي، حسيت ببشرتي إنها حاجة تانية. برضو أنا لقيت شنو بيمبل باتش، ده اللي بتخطوهم في الحبة، ويعني بيكون شكلها حلو، وبرضو في نفس الوقت بيدعالج الحبة. كتكوت شديد. جيت قسم الأطفال، لكن ما لاقي سكيرت، يعني ده كلهم شورتس، ما لاقي سكيرت صغير. فللأسف ما لقيت حاجة دايرة على كده. يعني قسم الأطفال حلو كيف، الطب الأصفر داك عجبني والأبيض، شكله حلو شديد. ده ما سكيرت، ده سكيرت، حبيت، حلو شديد، بس ممكن أشيل بس مقاس كبير وخلاص، وسعره ما كعب برضه. جيت هنا محل المقات، في عندهم أي شيء هنا، هدوم وشراب وكله. المهم أنا بحب حاجة اسمها مقات شديد. عيني ده حلو، شايف المهم عيني ده حلو كيف، لونه بمبي، وده برضه على شكل ليمونة، نص ليمونة، وده كده بكوبايته. هنا واي كتكوتين شديد، هنا عجبني. أنا أتكلم عنه، الناس كلهم بيكونوا عليه ويقولوا جماعة مجنونة دي، أتكلم مع منو دي، لكن ما علينا. أنا لقيت شنو في الجهة الثانية، يعني الصحون هذا حرفيا ما بتاكل فيها، تخطوها منظر
عموما للأسف ما لقيت حاجات الدايرة، فهضطر أطلبهم أونلاين مشيان، لأنه عندي كم حاجة كده أطلبها لها علاقة بالسوق وكده فما لقيتها هنا، فهطلبها مشيان العزيز. I'm not complaining يعني دي ما حاجة كعبة، حاجة كويسة يعني. على الأقل اتأكدت إنه في الواقع ما في إلا أطلبهم مشيان. أستي كده انتهيت من إنه تستطلع على الشوبينج، يعني ما اشتريت حاجة لكن كان في حاجات حلوة احتمال رايح أشتريها. بعد كده حمشي أبرد شوية لأنه وقتها سخنة شديد حرفيا، الجو مبالغة، سخن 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 بطريقة ما طبيعية. فحمشي أشرب لي آيس تي بيتش، حنمشي دكان كوري مع بعض. يلا أركبكم معي. دي المكتبة كنا فيها قبل شوية. ده محل كيك جديد نفسي أجيه، شكله حلو شديد لكن ما حصل مشيته. جيت دكان كذا شكله فينتج يعني قديم، فيه بيكون هدوم عريقة كده. المهم احتمال قلت لها قطعتين يكونوا حلوين، عشان كده حشوفه شوية قبل ما امشي اشتري الايس تي. لاقاني شيرت هنا عجبني شديد، انا لو شكله يونيك ما حد شفته زيه. برضه في حاجات كده اشكال والوان حرفيا. ما في حاجة كده يعني جذبت انظاري، فعشان كده شكلي حارجع واطلع امشي للايس تي. الدكان هذا له كبير شديد، هو ما كوري بس اسيوي يعني عموما، فراح نخش مع بعض. انا البراند اللي بعرفه من 17 انا، لانه البراند بتاعته 17 دي يا جماعة فرقة كورية لو بتعرفوها. عموما خلوني اوريكم القسم المقرب الى قلبي. خليكم معي. 1 2 3 ده هو. وينه؟ ما لقيته. المهم ما علينا. مش قلت لكم 17 البراند بتاعهم، الفيس براند بتاعهم عندهم اوه ماي جودنس او 32 كلهم مع بعض. المهم هم البراند فيس بتاع اسمه شنو؟ بيبيجو. المهم ما علينا. عندهم كيمباب، ما عارفه شنو، كورن دوغز، عندهم الزلابي بتاعتهم دي، عندهم اي شيء، عندهم توبوكي لكن طبعا معظمه حرام. شايفين السي ده جزء من التوبوكي، فبكون حاجة فيه حاجات مثلا جداد او لحمة او حاجة زي كده، فمعظمه ما حلال، لكن لو لقيت يوم واحد حلال او نباتي حجربه. لكن على 17 يا جماعة، لو انتوا فاهمين 17 اكتبوا تحت وروني البايس بتاعكم هنا. البايس حقنا مينجي. اوريكم لو عن لمحت شنو دي مكتوب عليها نيل برينتر، اللي هو بطبع عليكم الاظافر. شايفينها تحت؟ يعني ما مفترض يعمل زول انسان بتعمل ماشين، مع انه ما بعمل اظافر، يعني ما بركب اظافر في محلات، بس بركب بتاعت الجلودي مرات. لكن اختراع شكله جميل من الصين. مين الراوند فوقه؟ نرجع كنا اصلا بنتكلم عنه. قسمي المفضل ده قسمي المفضل يا جماعه، قسم النودلز او الاندومي. دي اندومي فيتناميه شايفين، وهنا بتجوا دي ما اعرف شنو، دي اندومي كوريا طبعا. كده يجوا اي زول عارف البراند ده، ما اي زول يعني معظم الناس عارفينه. اكتر واحدة المفضلة عندي دي. I love this noodles. بحب ما طبيعي يعني، ممكن اكل اليوم كله حرفيا. هم عندهم باقي الحاجات. انا دي عند المنو. الحضر الفيلم بتاع كيبو ده من هانتر حيعرفون حرفيا. الفيلم ده الشهرة ما طبيعية. طبعا شين رامن برضو براند حلو. شايفون بدوا ينوعوا، ولا هم اصلا منوعين من زمان يا ده بيجيبوه هنا. لكن دي اندومي بنفسجية، دي اندومي بعرف ذهبية، دي حمراء وانواع كثيرة. دي برضو اول مرة اشوفها حلال. دايرهم يجيبوا النودلز بتاع البي تي اس الجديد اللي اسمه اري، جيبوها لنا هنا الان. انا جاي منو تاني. جيت هنا قسم سناكات، عندي سناك كده دائما بحبه لا اشتريه كل ما اجي هنا، فاشتريه ذاته تاني لكن مش شايفاه حاليا. جابوا الكوكوك العادية حبيت، لكن انا نسيت الفيديوهات في الكدرامة ديك شفتوها بتكون بتطلع زي الحبة كده، ما عارفة ليه حاسة بتدي الاجواء كاملة. الحمد لله. ودي شكلها يجبها جديد. بيجي الحلاوة بجيبها لكن ما عارفة حلال ولا لا، ما مكتوب فيها حلال. ديك مكتوب فيها حلال.
قدامين يا جماعة واي أنا كم جواب بفطسهم يا جماعة. دي شنو؟ يابانية هي، دي يابانية. أنا ما أعرف كنت بجيبها عاملة كيف. مذكرة شكلها أكيد شكلها قريب لديك، أكيد مكتوب فيها حلال، ديك مكتوب فيها حلال. دي الحاجة مذكرة أنا. دي بالمانجا حلال. حلال. شي حقة المانجا؟ نجرب حقة المانجا. هي شكلها نفس البراند لكن ما أعرف طعمها حيكون كيف. هنعمل تيس. حرفيا الدكان كبير كبير بطريقة ما طبيعية. ده كله توفو وده موجو. حرفيا بحب العصير ده، شايفينه؟ ده فيه حاجة كده بتتاكل سنة بتشربيها فبتكون تشوي تمضغية يعني. شكله حلو برضه. العصاير فوق دي شكلها حلو شيء. يا جماعة دينا الدكان ده جنب مدرستنا، بليز جيبوا لنا. عندهم عصاير كتير شي، حرفيا دي كلها عصاير اوبشنز. محتاجينه شديد في الصيف ده، محتاجاه جدا جدا جدا. اوه يلا جينا لقسم المحبب الى قلبي. شايفين ده عصيري المفضل او الشاي البارد حقي المفضل. اصلا عندي واحد الان، حمشي بس اشتري له بتاع تلج، كوباية فيها تلج بس حاكبها كلها حشربها. عموما كده نكون انتهينا من الدكان الكوري او الاسيوي. اشتريت دي وحمشي اشتري الايس تي برضو، الكوباية الباردة. وكده نكون انتهينا. بعد كده حمشي محل كده حلو شديد، فعشان كده احضر حديثة الفيديو. يا جماعة انا لقيت شنو دائما بشوفها في المسلسلات الكورية والدكاكين الكورية. حبيت حاجة يوم عشان اجربها دي، بس حبيت جدا. شكلها حلو شديد برضو. طبعا يا جماعة دائما في اسواق كده خارجية، ما اعرف فئة معينة، لكن عموما يكون في اسواق كده خارجية دائما. لما ادخل المنطقة اللي قلت عليكم، بس ان شاء الله تكون فاضية ما يكون فيها ناس كتار. حرفيا الشمس حارة بطريقة مو طبيعية. كان عموما عن البحر حلو كيف. عن البحيرة يا جماعة عندنا ناس ماشيين في يخت ولا شنو بعرفه واركب. لقيت مكان اقعد فيه يا جماعة عين الفيو. يلا نعمل عصير. عندي التلج وعندي العصير. طبعا عصير هو شاي بارد. يا سلام، شوفوا شكله عامل كيف. وطعمه بالبيتش حلو بطريقة طبيعية. في ناس كتير وراي طبعا، وفي ناس كتير بتتمشى، لكن طلعت الترايبود بتاعي وخطيته في الوطا عشان اصور من زاوية عشان اصور من زاوية كويسة. عموما هنجرب الايس تي بيتش مع بعض، لكن ده اخليه شوية يبرد في التلج. بعد الثاني هنجربه ترى اجرب الحلاوة جبتها بتاعت المانجا اول شي. نعمل تيست مع بعض. يا جماعة في احلى من كده؟ عين الجواد حلوة كيف قدامي بحيرة ولا شيء حلو شديد. الطبيعة حلو شديد. حصور لكم اكتر ان شاء الله، لكن حاليا طبيعة حلو شديد. حاليا ده يقرب بتاعت المانجا. حلوين عم فتح الوين فتحت كده. حلو شديد. الله كيف بتكون فيها كاس صغيرة وبتكون فيها كمية كبيرة جوا. ما أعرف في كم، ما كاتبينها برا، لكن عموما بتكون في كمية كبيرة شديد. فحنجرب حتة زعنتوطة يعني. مفروض أكل خوارزيات أو حاجات بتضر المعدة، لكن عموما فتحتها يدي صخان فما دعرف ايش اللي جوا، لكن شكله بكون عامل كده. نجربها. طعمه مانجا شديد والله، طعمه حقيقي اكتر من انه يكون حلاوة. ما اعرف، حبيت. بديت تقييم 9/10 او 9.5 من 10. حلو شديد. عارفين يا جماعة الناس هنا سيدا قاعد هناك، قاعد سايب بيتأمل، وقاعد هنا برضه بيتأمل. في حاجات كتير حاصل. في ناس راكبين مراكب كتيرة، هحاول اصور لكم بعد شوية برضه. في ناس كتير بيعانوا ليه حاليا، لكن كنت صار قاعد افكر في حاجة دي، يعني اخلي الناس يقعدوا يعانوا لي واقول واي يعانوا لي خلاص رهاب اجتماعي، ولا اخد شوت لقطات سمحة تكون قاعدة ذكرى.
يلا نعمل تي ستيس الايس تي، مع اني عملت تي ستيس قبل في مرة، لكن حاسة حيكون طعمه غير لانه السخانة. حبيت البرودة. بما انه قعدنا شوية ارتحنا، عايزة اتمشى شوية. الشجرة دي حلوة شديد، حرفيا قايمة يعني في طرف الأرض ومنها والبحر طوالي، يعني حاسة الجزيرة تكون دخلت بالبحر أو في النهر ده. أنا قلت لكم المحل حلو شديد عن حلوة. الباب ده طبعا مقفول، لكن بتقدروا تفتحوه على ما أظن، ما عارفة طابلينه ولا لأ. مضبوط تقريبا. المهم عموما أنا وقت جينا الباب ده كان مفتوح، ومشينا صورنا هناك في المحل دي. عين المحل شكله حلو كيف يا جماعة، حرفيا. الجماعة دي شايفينها بتكون في المسلسلات، بتكون الصفقة اللي بيقعد فيها الضفدع بفوق، تشبه شديد. ما عارفة تكون ظاهرة عليكم ولا لا، لكن تشبه شديد. يعني يا جماعة حيجوا مركب لأنه سامع صوت، عارفينه؟ بكون راكبينه ناسنا. حبيت نفسي اركب واحد الآن. يعني المحل ده يا جماعة حلو كيف. واو بتاع تتحرك يا جماعة. كان وقعت أنا هنا، أنا هنا يا جماعة. لو وقعت يجي زول غزي بس أحفظ المحل. حرفيا المكان حلو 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 شديد حرفيا. وعندنا شنو بطات. أنا ما أعرف اللي بحب البطة كذا، لكن شكله بكون كتكوت يعيش الماء. يا سلام عند شعر الشجرة ده، شعر الشجرة كذا. عموما بكده أقول لكم وصلنا لنهاية الفيديو. كان يوم حلو شديد وبيسفول هادي وملان بالاكتيفيتيز المختلفة. اتمنى يكون عجبكم الفيديو، اذا عجبكم اعملوا لايك وشير وسبسكرايب والحاجات دي كلها، واشوفكم في الفيديوهات الجاية. باي.